السلام عليكم. اليوم راح نراويكم أيضا مجموعة من المباخر الكهربائية اللي مثل ما واضحة بالصورة، أشكالها جدا لطيفة وأيضا أسعارها مناسبة. راح نراويكم هذا الفيديو الاستعراضي لمجموعة من المباخر، أتمنى أن تعجبكم.